في الخد إن عزم الخليط رحيلا. مطر تزيد به الخدود محولا، يا نظرة نفت الرقاد وغادرت، في حد قلبي ما حييت فلولا. كانت من الكحلاء سؤلي، إنما أجلي تمثل في فؤادي سولا. أجد الجفاء على سواك مروءة، والصبر إلا في نواك جميلة، وأرى تدللك الكثير محببا، وأرى قليل تدلل مملولا. حدق الحسان من الغواني هجن لي، يوم الفراق صبابة وغليلا. حدق يذم من القواتل غيرها، بدر بن عمار بن إسماعيل. الفارج الكرب العظام بمثلها، والتارك الملك العزيز ذليلا. محك إذا مطل الغريم بدينه، جعل الحسام بما أراد كفيلا. نطق إذا حط الكلام لثامه، أعطى بمنطقه القلوب عقولا. أعد الزمان سخاؤه فسخى به، ولقد يكون به الزمان بخيلا. وكأن برقا في متون غمامة، هنديه في كفه مسلولا. ومحل قائمه يسيل مواهبا، لو كنا سيلا ما وجدنا مسيلا. رقت مضاربه فهن كأنما يبدين من عشق الرقاب نحولا. أمعفر الليث الهزبر بصوته، لمن ادخرت الصارم المصقولا. وقعت على الأردن منه بلية، نضدت بها هام الرفاق تلولا. ورد إذا ورد البحيرة شاربا، ورد الفرات زئيره والنيل. متخضب بدم الفوارس لابس، في غيله من لبدتيه غيلة. ما قوبلت عيناه إلا ظنتا، تحت الدجى نار الفريق حلولا. في وحدة الرهبان، إلا أنه لا يعرف التحريم والتحليل. يطأ الثرى مترفقا من تيهه، فكأنه آسد يجس عليلا. ويرد عفرته إلى يأفوخه، حتى تصير لرأسه إكليلا. وتظنه مما يزمجر نفسه عنها لشدة غيظه مشغولا. قصرت مخافته الخطى، فكأنما ركب الكمي جواده مشكولا. ألقى فريسته وبربر دونها، وقربت قربا خاله تطفيلا. فتشابه الخلقان في إقدامه، وتخالفا في بذلك المأكول. أسد يرى عضويه فيك كليهما، متنا أزل وساعدا مفتولا. في سرج ظامئة الفصوص طمرة، يأبى تفردها لها التمثيل. نيالت الطربات لولا أنها
تعطي مكان لجامها ما نيل، تندى سوالفها إذا استحضرتها، ويظن عقد عنانها محلولا. ما زال يجمع نفسه في زوره حتى حسبت العرض منه الطول، ويدق بالصدر الحجار كأنه يبغي إلى ما في الحضيض سبيلا، وكأنه غرته عين فدنا لا يبصر الخطب الجليل جليلا. أنف الكريم من الدنيئة تارك في عينه العدد الكثير قليلا، والعار مضاض وليس بخائف من حتفه من خاف مما قيل. سبق التقاءكه بوثبة هاجم، لو لم تصادمه لجاز كميلا. خذلته قوته وقد كافحته، فاستنصر التسليم والتجديل. قبضت منيته يديه وعنقه، فكأنما صادفته مغلولا. سمع ابن عمته به وبحاله، فنجا يهرول أمس منك مهولا. وأمر مما فر منه فراره، وكقتله ألا يموت قتيلا. تلف الذي اتخذ الجراءة خلة، وعظ الذي اتخذ الفرار خليلا. لو كان علمك بالإله مقسما في الناس، ما بعث الإله رسولا. لو كان لفظك فيهم، ما أنزل الفرقان والتوراة والإنجيل. لو كان ما تعطيهم من قبل أن تعطيهم، لم يعرفوا التأميل. فلقد عرفت وما عرفت حقيقة، ولقد جهلت وما جهلت خمولا. نطقت بسؤددك الحمام تغنيا، وبما تجشمها الجياد صهيلا. ما كل من طلب المعالي نافذا فيها، ولا كل الرجال فحولا.